الحمد لله كامل راهم كما يقول لك disciplinés، وكامل يهتموا بهذا الاخر. كما تشوفي كاع راهم ب les casques، donc هذه الحاجة الاولوية والاهميه عند les athlètes في ال club تاعنا. عندنا باش نتفاداو هذه المخاطر لازم لنا casque enduro ولا casque intégral. هذا casque يجي مغلوق، ماشي كيما هذا، هذا يجي مفتوح. هذا مختص في ال downhill DH. عندنا les gants، القفازات، حاجة مهمه. عندنا les genouillères، عندنا وعندنا ال sac à dos، هذا دير فيه المعدات تاوعك، دير فيه تحب les pièces تاع chambre à air، تحب دير ال pompe en cas كاش عطل ولا يصيبك في الخرجه هذيك تسمى. عندنا في sac à dos هذا دير فيه المعدات تاوعك تاع les pièces de rechange، عندك البومبا ولا ال sac à eau باش تشرب الماء en cas تخرج خرجه طويلة ولا تعطش. هذا ما كان. عندنا ال GoPro، GoPro باش توثق بها الخرجات تاوعك والاحداث اللي يصراو لك في الخرجه. هذا ما كان.